بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا رجالة؟ كل عام وأنتم بخير. رجعنا لكم بعربية جديدة من قناة عربيات للبيع في مصر. طبعا احنا نعرضها على حضراتكم عربية شوفروليه دبابة موديل العربية 2014. العربية فابريكا برا وجوه. العربية فيها رخصة سنة مرور المحلة الكبرى غربية. العربية فيها رخصة سنة مرور المحلة الكبرى غربية. العربية مكنة وفتيس وكورونا 10/10. العربية فيها تكييف تلاجة وفيها باور سترينك وفيها جزاز كهرباء. كراسي العربية لسه جديدة، طاولية صاج مجلفن لسه جديدة. العربية الشاسيه بتاعها الماس. العربية شبعانة مش محتاجة جنيه مصروف، حتى الرخصة بتاعتها سنة كاملة. الله يبارك لصاحب النصيب ويجعلها وش الخير عليه يا رب. العربية موجودة في معرض الصياد لتجارة السيارات، بيقدم بيع وشراء واستبدال. العنوان منية سمنود طريق أجا سمنود. العنوان منية سمنود طريق أجا سمنود. للتواصل هيكون على رقم 010 15 11 72 76 أو 010 99 23 66 50. المعلم حامد الصياد. قبل ما أقول لكم على سير العربية يا جماعة، يا ريت اللي أول مرة يشرفنا في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس على الكل عشان توصلوا كل فيديوهاتنا، ويا ريت ما تبخلوش علينا بالإعجاب بالفيديو. العربية مطلوب فيها 225,000 جنيه. الله يبارك لصاحب النصيب.